مقروط العاصمي. حبيت نفكركم يا البنات بالوصفة العاصمية الجزائرية. بسم الله ما شاء الله، تفضلوا بالصحة والراحة. البنات، حندير مقروط تاع التمر، 3 كيلات، هاي اللي كيما راكم تشوفوا يا البنات، 3 كيلات تاع السميد. ندير هنا، نزيد كل كيله نحط لها مغرفه تاع فرينه يا البنات، هكذا. شوفوا يا البنات، انا نملح كل بلاصه، كيما نقولوا كل كيله وحدها بهذه الطريقه. هنايا السمن تاعي راني ذوبتها سخونه، نزيد نفيض ال bol تاعي، نفيضو بالزيت، كيما نقولوا السمن نزيد نفيضها بشوية تاع الزيت، عينك يا ميزانك يا البنات. ما يكون برد معنا السمن تاعنا، نجو هنا نخلطو كامل الكمية تاعنا كما راكم تشوفوا تاع السمن هكذا، شربوه مليح ورانا نخلطو في المقروط تاعنا. هنا انا ندير الماء ونزيد نفيضها بالماء زهر كما راكم تشوفوا هكذا. اللي ما نخليش السميد يريحها، نديرو direct. كاين بزاف اللي يحبوا يبيتوه، انا ما نبيتوش. شوفوا هكذا، ونجي نشمخ غير بالعقل ونغربل هكذا بهذه الطريقة يا البنات. شمخوه هكذا ورانا شغل راكي كيما نقولوا تفتلي فيه. البنات، هنايا رانا انا التمر تاعي راني نعجن فيه بالزيت والقرفه كيما راكم تشوفوا، راهو بسم الله ما شاء الله كيما تشوفوا. شوفوا كاع طرية البنات، شوفوا فورتو الحربوش تاعي كيما راكم تشوفوا هكذا. بعد ما ريح لي مليح السميد تاعي، نجي هنا كيما نقولوا واسي الحربوش تاعي بهذه الطريقه، نفتح كيما راكم تشوفوا. بدات راح ندير حبيبات كبار كيما يقولوها، حبات شبع، بسم الله ما شاء الله. وصفه، شوفوا كيفاش عجنت التمر تاعي، الله يبارك، طري ما شاء الله. هكذا نغلقوا يا البنات بهذه الطريقه، شوفوا كيما كتشوفوا، ها هكذا نغلقوا ونبداو نحربشوا الحربوش تاعنا. نجي نقطع بسم الله، toujours نحو هذا الزايد. نجو بسم الله، نجو نقطعوا الحبة تاعنا، بسم الله ما شاء الله. البنات، خيروا الموس اللي عنده سنان، ونقطع هكذا الحبيبة ديالي غير بالعقل. البنات، نسقموا بالعقل الحبة تاعنا. شوفوا البنات، بسم الله ما شاء الله، كيفاش يجينا هكذا الحبة تاعها هكذا باش تخرج لها نفس. نجيب الحبة تاعي هنا هكذا ونقيس عليها يا البنات باش تخرج لي نفس الحبة. اللي ما تعرفش تكيل يا البنات، دير بهذه الطريقة باش يخرجوا لك الحبات كامل متساويين. البنات، انا نقلي هكا المقروط تاعي بالحبه، ندخل هكذا ونخرج بهذه الطريقة، نزيد ندخل ونخرج هكا، ن plonger ه بهذه الطريقة البنات، نزيدو نعاودو ندخلو ونخرجو ومن بعد ننزلو الحبة. بنات، انا نحب نطلع هكذا ونحبط، شوفوا مليح هكذا هكا هكذا، 4 مرات ولا 5 بهذه الطريقة هكذا، ومن بعد نخلوها هكا طيب un bon moment، بعد نحبطوها لتحت طيب وحدها. وهذه هي النتيجة النهائية يا البنات تاع المقروط تاعي حورية Cuisine. تفكرتكم، حبيت نفكركم في قعدات زمان وناس العاصمة والمقروط العاصمي سلطان المايده. البنات، اللي عجبتكم الوصفة راهي على قناتي على اليوتيوب وصفحتي على تيك توك حورية Cuisine officielle. وشكرا يا البنات، بالصحة والراحة.